السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عبير من قناة إزاي نتغير للأحسن. أنا فاتحة القناة لسه والله جديد، ويعني إن شاء الله بإذن الله بيكم ومعاكم هنكبر وبدعمكم إن شاء الله. فأنا إن شاء الله بإذن الله عندي موضوعات كتير أحب يعني أعرضها عليكم ونستفاد مع بعض، وإن شاء الله بإذن الله تكون بداية حسنة مع بعض. وأحب أقول لكم أنا في قنوات بموت فيها بعشقها، زي قناة بيتي كل حياتي لصاحبتها هبة، وقناة سنسونة سلوى، وقنوات كتير بصراحة، ويعني جمال جدا. فبتمنى إني نكون على تواصل بإذن الله، ونكون بإذن الله يعني إن شاء الله في تقدم للأحسن. وإن شاء الله يعني أنا عندي موضوعات كتير، طبخ ويعني وخياطة وتنظيف وتنظيم البيت وحاجات كتير، وإن شاء الله بإذن الله نستفاد مع بعض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.